شو عم تلعبي لولو؟ العب حسابي. يا سلام، وانت؟ عم بلعب بال pop it. حمزة وينه؟ ليش ما عم يلعب معكم؟ حمزة قاعد بالأوضة الثانية. شو عم يساوي؟ قاعد على التلفزيون. وما يجي يلعب معكم؟ ما بحب يلعب، هو قال هو كبير. ايوه خير ان شاء الله. هلا بننادي له يجي يلعب معكم، بس ما يضل قاعد لحاله. هو كانوا كيف الجرس؟ ندق الباب. نحن حمزة افتح الباب، حمزة. مين اجا؟ ما في حدا لقيت، ما في حدا لقيت كيس الباب. كيس شو؟ طالع نشوف. دفتر الألوان. دفتر والوان؟ ايه مين هذا اللي جاب لك دفتر والوان؟ بعدين احنا ما بنحب الرسم، خليها تاخذهم فيها نلعب فيهم. تلاقي دفتر الرسم انت والالوان؟ بس مين هذا اللي جاب لنا اياها؟ ما بنعرف. هلا هلا، معقول هيك يندق الباب ويجي واحد يحط لنا؟ في حدا حط لنا اياه وراح. غريبة والله. جوز هي هدية. يلا ليش انت قاعد هنيك لحالك؟ اتفرج على التلفزيون. عود العب مع اخواتك. ما يلا عود العب مع اخواتك. بدك ترسمي؟ يلا عد ارسمي، انتوا اقعدوا العبوا. أعطيك ألعب. يا سلام شو هالالوان الجميلة. لا. شو عم تلعبوا؟ مين ربحان؟ انا. انت؟ انا 4 وهو 2. لا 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 لا. يلا انا حروح لهنيك. يلا انا رايح لما شو بدي ارسمي. يلا bye، ديروا بالكم ها. Bye. هذا. نعم. أنا بفوز عليه. لا انا بفوز. لا أنا. انا. طيب بنشوف. يلا ها بسرعة حساب تحدي. أنا فزت. انا فزت. لا أنا. حمزة هذا من جاب لك الشيبسي؟ ما بعرف. قوم بسأله، تعال من وين جبت الشيبسي؟ بابا اشترى لي إياه. تعال نسأل بابا. بابا. تعال نروح نسأل بابا. شو؟ بابا أنت اشتريت لك الشيبسي؟ لا. لكن مين جابه؟ هي بتقول إنه أنت اشتريت لها. امتى اشتريت لك شيبسي انا؟ اشتريت لي. تعال. لا ما اشتريت لك شيء. امتى اشتريت لك شيبسي؟ بابا اشترى لك شيبسي؟ لا جيران ادوني إياه. جيران؟ إيه. لا ما بشوف. نحن كمان نحن. هي الجارة اعطتك اياها؟ إيه. يلا ماشي، يلا ديروا بالكم انا رايح لهنيك. ماشي. أنا أرسم. بابا بابا. شو بدك بابا؟ شو بدي اروح لهنيك انا؟ أنا أرسم. يلا ماشي كملي رسم، يلا ديروا بالكم. أنا فزت عليك. أنا فزت عليك 10 مرات. أنا فزت عليك 12 مرة. نعم لا أو تكذب أنت، أنا أكثر منك. لا أنا أكثر. كيف أنت أكثر مني يعني؟ أنا فزت. طيب يلا تعال بسرعة تحت. أنا أنا فزت. أنا أنا فزت. أنا أنا. يلا تعال. صح. أنا فزت عليك. فزت. لا لسه في وقت. حمزة مغربة هالشغلة، تطلع بتجيب أغراض كل شوي، ما بتجيبها. ونسألها مرة ثانية. ومن وين جبتيها هي اللعبة؟ ماما جابت لي إياها. ماما؟ إيه. بس أنا عند الجيران كيف بدنا نسألها؟ عن جد بس لا تجي نسأل. ما صرت نسألها، تعال نقعد. حمزة اجتني فكرة. شو رايك نراقب أختها؟ لما كل شوي بطالع أغراض. نراقبهم نشوف شو عم تعمل. تعال نعمل حالنا رايحين على غرفة ثانية. ونكون احنا نروح على الغرفة اللي هونيك. يلا باي. غريبة. كل شوي ترسم رسمة. أنا خليني أشوفك ترسم. شو قصة الدفتر؟ عن جد يعني كل ما ترسم شغلة طلعت لنا اللولوية من الدفتر. نروح لعندك شفناها. كشفناك. طالع من الدفتر. لا هذا الدفتر السحري. لا هذا ما بلا شفناك. لا. نحن هاد لبابا. نحن هاد لبابا عن جد. لا ما بابا بابا. لك شو بتقول لك أبي؟ ما بتخلوني ارتاح شوي؟ بابا هي فوق مع دفتر سحري. كل ما ترسم شغلة تتحقق. شلون يعني دفتر سحري؟ تعال شوف بابا، راقبناها نحن وهنيك رسمت هي قام طلعت. ورجيني شو هاي؟ طلع نفس اللعبة طلعت رسمتها قام طلعت لها. يي معها كتاب سحري. عن جد دفتر رسمي؟ دفتر سحري؟ قدامنا. يلا ارسمي لنا. ماشي بدي ارسم. يلا ارسمي لنا. ارسمي لنا شو؟ وفو فرجينا الصفحة الثانية لنشوف. عن جد. الرسمة الثانية لنشوف. رسوم. يلا. ايه ورجيني شو ها؟ هي بابا اللعبة طلعت لها شعرها شوف نفسها. امتى طلعت لي اللعبة؟ ما شفتها انا. انت ونايم طلعت لها. عن جد؟ يي تأكدوا لي كمان كيس الشيبسي كان مرسوم، لأنه أنا ما اشتريت إلا شيبسي. بابا ورجينا بابا شوف رسم الشيبسي هون. كمان الشيبسي مرسوم. شو هالدفتر السحري؟ شو ما بترسمي بيطلع لها؟ اعطيني انا بدي ارسم. ما ارسم. يلا ارسم. انا راح ارسم. لا ما ارسم. خلينا خلينا نجربه، خلينا نجربه أول شيء. تعال ارسم لنا رسمة حمزة. ارسم. شو ارسم لكم؟ ارسم. ارسم حي يلا رسمة. ارسم لنا لعبة لنشوف تعرف ترسم لعبة، بركي تطلع لنا. لا لعبة. لعبة يلا. شو رح ترسم لنا حمزة؟ ورجينا يلا. ارسم لنا باربي. تمام. لنشوف شو انا بدك. ما بعرف ارسم كثير. ما بيأثر لنشوف. يلا خلصوا. ورجينا اياها. حلوة. يلا. هلا شو بدنا نحكي؟ شو بدنا نعمل؟ عبركادابرا وشو بدنا نساوي؟ شوف لازم هذا ستله وافتحه تلاقي الشيلة. طب انا سكرت. طب بعد. سكروا لشوف. سكر. ما طلع شيء. لا الكرتون. ما طلع شيء. شلون هيك بعد ما بتزبط غير مع فريال يعني؟ ما لأنه هي أخذت الكتاب قبلنا، بقى الكتاب السحري ما بيشتغل إلا معها. اها ارتبط طب فيه. تعي جربي لنا، ارسمي لنا رسمة، تعالي نفكر شو بدنا نرسم. أنا ارسم. بابا أنا جوعان، خليت أرسم لنا مربى عسل، قصدي مربى الفريز. مربى فريز؟ ارسمي لنا الفريز لنشوف، بركي بنشوف بيطلع لنا مربى الفريز. ارسمي يلا. ارسمي لنا. بركي بتكذبي. ورجينا ورجينا ورجينا. يلا رسمت. ورجينا اياها الرسمة أول شيء. wow حلوة. مربى فريز. يلا سكري. طب تعال بدنا نشوف أول شيء بيطلع لنا عن جد ولا لا. يلا سكري. تعال نشوف. سكرت الدفتر. صحيح. ييه لك شو ها؟ مربى الفريز. طلع لنا مربى فريز. wow كثير حلو. لك نفس الرسمة. نفس الرسمة حنطلع، شوفوا نفس كل شيء. wow لك شو هالدفتر السحري؟ ياي خلينا نرسم لنا شي شغلة هيك، يرسموا لنا مصاري، يرسموا لنا شي شغلة، بركي بنصير زناقيل. عندي برسم مصاري بعد. خلي حازم يرسم لنشوف، بركي حازم بيحسن يطبقها كمان. ارسم مصاري. ارسم لنا، ارسم لنا مصاري. ايه ارسم لنا من 200. رسمت 100 ليرة. رسمت 100 ليرة. سكر الكتاب. سكروا الكتاب لشوف. ما بتطلع. شو سكره مرة تانية، جرب. شوفوا انت جربي سكري. هون ما زبطت. جد. معقول هذا الكتاب بس بتقدر ترسم فيه؟ شو هالسحر ها؟ طب جربي لنا، جربي لنا فوفو شي رسمة تانية لنشوف تطلع معك. خليك ترسم مصاري. ارسمي لنا كرة قدم. ارسمي لنا طابة. طابة. ارسمي لنا كرة قدم لنشوف. طابة مدورة. تمام. أول شيء ارسمي. ترسم لنا طابة هلا فوفو. يلا فوفو سوي لنا الطابة. wow شو هالطابة الحلوة. يلا سوي لنا الطابة. لنشوف هلا، سكرين الدفتر لنشوف، بس ما بيساعد الدفتر. شو بدنا شلون تطلع الطابة؟ خلي حمزة يحط ايده، بس بركي تحولت ايدك لشي شغلة. بركي تحولت لطابة. لا لا ما تتحول. ما بتتحول. متأكدة؟ ايه. حط ايده لنشوف، عدي لنشوف شو بتقولي انت، بتقولي شيء ولا بس هيك تفتيح وتسكير؟ بس هيك بتفتحي وبتسكري؟ لا. أقول ثالث. قولي. قول. ما أسر، هالسر ما تقول لحدا. هي سر. طب احنا اهلك ما بيأثر، خبرينا. لا. عن جد خبرينا. طب يلا لنشوف، لنحاول نجرب. يلا. wow. حلوة بابا، كتير حلوة. طلعت طابة نفس المرسومة كمان، برتقالية وزرقاء. لا هيك كتير كتير. عن جد. لك شو هالدفتر ها؟ هلا لازم ترسمي لنا من كل بد مصاري، خلينا نصير زناقيل. ايه لازم نصير زناقيل. لا تشمتك، لا تشمتك. ما ليش، نحن اهلك. نحن اهلك. لا. ارجوكي خلينا نرسم نحن مصاري. لا. خلينا نصير زناقيل. لا. خلص تصطفل، تعوا لهون، تعوا اقعدوا هون، هون اقعدوا هون، تعوا. نزلنا منك. والله فوفو كثير طماعة. عن جد. بتحب كل شيء. لا عن جد، ولا عم تخلينا نرسم ولا عم تخلينا نساوي شيء. صحيح. ان شاء الله تلتغى هالتعويذة تبعها، مشان ما تبطل هيك تعمل حالها علينا كبيرة. بابا كلها منا يعني هلا رح تجمدنا هي. ما بتحسن تجمدنا، لنشوف هلا نحن بدنا نقول ان شاء الله هيك تبطل التعويذة وما عاد يصير في عن جد سحر. يلا يا رب. سمتو. لك شلون جمدتي اخواتي؟ لك لا يتحركوا اخواتك، ما بيصير، حركيهم حركيهم. لك ما بيصير، لك حركيهم، ارجوكي حركيهم. لك ما بيصير هيك. هلا بشقه للدفتر بدي كب لك اياه. هلا شوفي شلون رح كبه من البرندة. حركيهم حركيهم بسرعة، لك حركيهم. هيك بدهم يضلوا مجمدين؟ لك لا ما بيصير هيك، بزعل منك ها، حرام هدول اخواتك. هلا حنطلع عليهم. فكت لكم اللعنة، لا تكونوا تتحركوا. حركنا. لا ما لكن تحلتوا. هي اسمها فك لعنة هي. واخيرا قدرنا نتحرك. هيك هيك بتساوي اخواتها. يا رب بابا يختفي الكتاب عشان ما عاد تعمل فينا هيك. يلا اجروا. يلا تصطفل، كملوا لعب كملوا لعب. تعال نلعب بابا، تعال نلعب. انت العبي بلعبك هلا، العبي بلعبك اللي طلعوا لك بالكتاب. لا طب شوي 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 شوي، ما بتخلصوا انتوا ضوجات، رايح لهديك الغرفة أنا. امشي تعي روحي معي لولو. يلا امشي نروح. عشان فوفو تعمل هيك مرة ثانية فينا. عن جد كل مرة هيك بتسوي. نحن نسوي الشيطان كبر كبر الكتاب. بيتي نقعد، تعال نكمل لعب بدون ما تعرف اختها. اشتهت لها، يلا كمل لعب. لا تعال بابا. كمان عم يلعبوا ويضوجوا، خلينا قاعدين هنيك انا وياكي. إيه. قاعد الكتاب. هذا كتابك اللي ما بدك تلعبينا فيه ولا تساوي لنا فيه. ايه روحي العبي فيه. شو ها؟ شلون حطيتيه؟ وين راح؟ نحن كبينا لها اياه مشان ما عاد تعمل فينا هيك. ليش كبيتوا لها اياه؟ بركي طلعت لنا مصاري. طماعة، أنا طماعة وجمدتنا. هيك هيك سويتوا؟ بابا تستاهل. يلا يلا خلص ما بدنا نحن هيك اجاكي وهيك راح. خلص راضوها راضوها لاختك، وانت فوفيتي الحلوة ما بصير تكوني طماعة. شوف تعالي. لك زعلت كتير. يلا روحوا روحوا راضوها وجيبوها، روحوا جيبوها وراضوها. بابا جبناها لفريال، عدي هون، عدي معنا، عدي. انتوا اخوات بتحبوا بعض، ليش هيك عم تتخانقوا وتتزاعلوا؟ هي لانه طماعة. بابا طماعة وجمدتنا، لو ما انت قلت لها كانت فيها تجمدك وتعمل السحر وتقدر تقتل كل العالم. عن جد ما بصير هيك، هذا في روح شريرة، يمكن هذا الكتاب مشان هيك تغيرت معاملته. هيك بتجمدي اخواتك، اخواتك اللي بيحبوكي. كانت بابا هي لطيفة صارت شريرة كله من الكتاب. وبعدين اخواتك بيحبوكي، لا خليتهم يرسموا، لا خليتهم يلعبوا، لا خليتهم يعملوا شيء، حتى انا قلت لك ارسمي لنا مصاري ما رضيتي. ما بيصير. يلا منيح انه راح هيك مشان نرجع نحب بعض ونصير هيك حبايب ونلعب مع بعض. يلا الله يرضى عليكم. انا بقول لها شكرا لانه جابت لنا طابع. عن جد شكرا يا فوفو، جبت لنا الطابع، كثير حلوة الطابع، طلع. يلا وهي كمان جابت لعبتين إلها. واو طلع كثير حلو الطابع. يا سلام، مبروك. يلا كسبتوا شويانة من الدفتر، بس لو جبنا مصاري كنا صرنا زناقين منه. جد. وهيك بنقول خلصنا فيديو، ولا تنسونا الاشتراك وال like، بنحبكم كثير، و bye.